هلو. اهلا عيني. اثنين للناصريه. ناصريه الك؟ اذا عسكري كتاب عدم ممانعه تروح وتجي تبلغ. اعرف، بس هذا هو الراتب اللي ولا شيء. ها سياحي لو منام؟ سياحي. 16,000. بعد لك 4000. ألف سلامة. تفضل عيني. عليكم السلام. تذكرة البصرة. سياحي لو منام؟ سياحي. مرحبا. مرحبا عيوني، طين ختم يا معود. اثنين ناصريه فدوى. اثنين ناصرية صح. زين جبتي الختم بدور عليه. ناصرية سياحي منام؟ سياحي. صح. بطايق وين؟ حلوة شغلتك تدرين؟ عالم وناس وقطار وحرب وانتظار وهاي السوالف. انا اقدر اروح بالسيارة، يعني اسهل طريق واحسن. اروح الف سلامه. 16,000. اروح بهواية يصير الطريق افضل حتى عند مقرافه عندك؟ واحد يعني يصير شلون 16,000. مكانه وهاي. السلامة. هلا امي. ماما شوية واخابرك، ما يخالف؟ تفضلي. تفضلي. الف سلامه. اثنين ناصريه سياحي. ذيك المرة كان ما عندي ولا فلوس. بعد 1000. كان ما عندي ولا فلس، فخليت عادل صاحبي قدامي. تدرين شنو أحلى شي بيك؟ بالسلامة. تفضل. حلمت بيك. شو تريد؟ شري. شو تريد؟ يعني شري. أنا بدي أسألك شو تريد؟ هو أنا إيش قلت؟ حلمت بيك. تلقين 1000 واحد من اللي شايفك هنا حلمان بيك. ليش تضوجين؟ يلا يا معود. بالسلامة. تفضل عيوني. واحد بصرة. سياحي منام؟ سياحي. ايش حلمت؟ حلمت أنا قاعد بمكانك هنا وانت جيت تقصين بطاقة مني. شكلك خيالي وانت واقفة هنا قبالي. ما ادري منين داخل الهواء. وظليت اني على كيفي، على كيفي اشتغل ساعات وانت واقفة قبالي. دقيقة دقيقة اخوتي، دقيقة. هسه التذاكر موجودة، هسه اجيبها، بس استريحوا استريحوا استريحوا، هسه اجيب التذاكر، استريحوا. ان شاء الله عم هنا اليوم. انت ايش تريد مني؟ بطاقتين. دا تشوف ماكو بطايق. زين ممكن اسال السؤال قبل ما اروح؟ سؤال واحد بس واروح. تفضل. مثل البرامج، مع او ضد فكرة انه الواحد يحب واحد قبل لا يتعرف عليه؟ ضد طبعا. ليش؟ الواحد غير يتعرف وبعدين يجي الحب. يتعرف وبعدين يجي الحب. واذا قلت لك مو شرط، انا اعرف واحد من اصدقائي يحب وحده بدون ما يتعرف عليها ويحبها ويطلع وياها. كلام فارغ. طبعا انت عندك شخصيتين، وحده انسانه طبيعية وهادئه وحالها حالنا، وحده عصبية وقافله، مو؟ شوف حباب، هاي السوالف وهذا الجو بس انا منه من كنت بصف اول كليه، عاد هسه صار لي كومة سنين متخرجة. روح بدربك وارجع بدربك، ودعي من الله يطلعك سلامات من هالحرب. دير بالك على نفسك وعوفني بحالي. تمام، أنا آسف. اعطيني بعد اثنين. المن تريدها؟ انت شو عليك ما اريدها؟ انا اريد بعد اثنين. لك والله راتبي راح يخلص من وراك، وما ينطيني قلبي اروح وانت ضايجه. هاي اللحظة اللي هنا اعيش عليها 21 يوم بنص الموت. تعرفين شنو بنص الموت؟ توصل بالسلامة. الله يسلمك. وحدك؟ العدو استشهد قبل اسبوعين. كملها وحيد، قلبك من قلبي رميته بعيد، مش بس عليك سميها ان انا بلحاني وافوق، ومش زي زمان امشي وارجع لك مرة كمان. سكت حد يوقف.